Coucou mini vlog، توحشتكم بزاف. سمحوا لي ما كنصورش لكم بزاف، والله لظروف خاصه. لقيتوني دابا يلاه مونطيت هاد la vidéo. لقيتونا حنا هنا مازالين في الديكي، كنا جينا للبحر كنتمشاو وكنشمو شوية ديال الهوا، ودابا عاوتاني غتشوفوني كنصور لكم تيراس الفوق في l'appartement اللي حنا واخدين. صراحة هاد البلاصة جد رائعه، حتى واحد ما كيسخى يمشي منها. والله انا عن نفسي ما كنسخاش بيها، والله كيعجبني نبقى هنا، ما كرهتش نبقى لمدة شهر او شهرين او 3 شهور، لانه مكان رائع بعيد على الصداع ديال المدينة، ما كاينش الناس بزاف، الطبيعة، البحر، كل شيء، يعني اي حاجة كتفسح النفس كاينه صراحة في هاد البلاصة. جديد كله حياة، واو ما خاصني والو، انا نبقى هنا ننسى كلشي. صراحة هاد l'auberge رائع، والله شي حاجة اكثر من رائع. هنا لقيتونا صافي جينا في حالنا لطنجة، كان خصنا ضروري نرجعو، راكم عارفين الخدمة. حاولت نصور معاكم هاد الغروب الرائع اللي كاين في طنجة. صراحة طنجة عندها واحد le charme بوحدو. هنا لقيتونا في المول، جينا للمول كالعادة. ما عرفتش باش غير انا بوحدي اللي كيعجبني المول، تقريبا كنلقى فيه كلشي داكشي اللي كنبغيه انا كامل. دابا غادي نحاول نخليكم مع هاد mini vlog ظريف. Bye bye. كما كتشوفوا لقيتوني جيت للمول، دخلت نتصور في الطواليت، ما عرفتش واش كلشي في حالي ولا لا. والله صراحة كيما لقيت شي مراية cute كندخل نستغل الفرصة. ايوا هذا هو ال outfit اليوم. صراحة انا ما عزيزش عليا les pantalons surtout ال jean، ما عنديش معاهم صراحة بزاف، ولكن حبيتني ما عرفتش، حبيت زعما هاد اللبسه ال rose والارنبات وداك الشيء. نعم سيدي. ايوا كنحاول نصور لكم ال maximum. والله لا مدينة bella ciao bella ciao ciao ciao. Bonjour، صباح الخير، كصبحتو ça va مزيانين؟ اش كتعاودوا؟ اموركم هانيه؟ صراحة صباح الجو جد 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 رائع، صيف صيف صافي، ما بقى والو ان شاء الله لشهر 6، ما بقالوش بزاف، وغادي تشوفوا طونجي pleine وعمرات اكثر من القياس، غادي يكون problème de circulation. صراحة هاد الاجواء كتكون جد جد رائعة في الشمال، يعني معروفة، كيكون واحد الاقبال على مدينة طنجه، تطوان، يعني والنواحي صراحة. ولكن صراحة شوفوا الجو، شوفوا الشميش. Hi ça va، guten Tag، صباح النور، صباح الورد والياسمين، كصبحتو ça va مزيان؟ صراحة انا مازال عندي بزاف ديال les vidéos في l'auberge، وصراحة ما كانش عندي الوقت باش نمونطيهم ولا شي حاجة، ولكن دابا حاولت انني نمونطيهم، حاولت زعما ندير des vidéos بزاف، ولكن صراحة ما عنديش الوقت. المهم غادي نحط لكم الكماله. قلت لكم دابا غادي نحاول ننزل لكم البقية ديال les vidéos اللي في l'auberge. صراحة صورت بزاف تماك. ولكن ما قدرتش نمونطي، ما قدرت زعما ننزل لكم داك les vidéos كاملين والله، حيت انا صراحة مبليه بالتصوير. دابا المشكلة هو في المونتاج، ملي كتبغي تمونطي وداك الشيء صراحة ما كيكفكش الوقت، خصك يكون عندك الخاطر. ولكن قررت زعما اليوم انني نمونطي لكم زعما des vidéos اللي هما يكونوا طوالين ويكونوا زوينين، ونتمنى يعجبوكم. غادي نحاول انني نخليكم مع هاد les vidéos المهم ديال l'auberge وفي طنجه وكلشي كلشي. ايوا هنا لقيتوني كنتقاتل باش نحل هاد السباكيتي باش نطيبوها، عصباتني. المهم صعبة باش حليتها. لقيتوني هنايا جالسة كنهضر مع خديجة و en même temps واقفة حدا البوطه كنحاول نحضي هاد الشيء هذا باش ما يتحرق، وهي كضحك عليا زعما دايرة فيها الشاف موحه. هنا كنوريكم الصوليس، زعما الا ما عمركم شفتوا الصوليس هانتوما غادي تشوفوه. صراحة هاد الشيء كيضحكني ولكن حليله en même temps. ايوا صافي وسالات الى هنا شوميشه mini vlog شوها.com. حنا دابا سيدي في ديكي، البحر من هنا كاين ما يبان حتى الصباح، البحر يبان حتى الصباح حيت دابا الليل. القبة كتبان ليا عامرة، شايلين فيها الضو، لا واقيلا عامرة الضو مشى للفوق. و ça va say hi. حنا اليوم جينا لهاد l'auberge كاين في الديكي، auberge رائع صراحة، يا سلام. اللي بغى يتكالما يجي لهنايا، جا هنايا قرب الديكي. المهم حنا دابا كنوجدو العشاء، غنديرو سباكيتي و la dinde. وهادشي هنايا الروينه كفت اللعب، الصديقة ديالي ما ديوش عليها قناطريه. نوريكم بيوتا كيفاش عندهم هنا. عندهم صراحة هادشي هنايا زوين. يا سلام. نخرج نقربكم l'auberge. المهم هنايا شوية ديال الظلام، كيجيني صراحة الخوف. بغيت نخرج نوريكم الجرده هنا هنايا. المهم هادشي عنده قديم صراحة. نهبطو هنا، جاني الخوف ما نهبطش. حنا هنا فين جالسين هنا، كاين شي ناس هما هنا جالسين كارين. المهم هنايا عنده صراحة هادشي بلي بالطبقات، كل بلاصة فيها سكينة سكينة. المهم هذا هو ال vlog ديال اليوم، نتمنى تقبلوا عليا. انا مبتدئة mini vlog. دابا لقيتونا غادي نمشيو نخرجوا la plage تيكي، غادي نمشيو نعدلو patio. Coucou les amis، mini vlog جديد اليوم. غادي تسافروا معايا او غادي تخرجوا معايا اللي حبيتو. لقيتوني شديت طاكسي انا و la famille، ماشيين دابا شادين طريق باش غادي نمشيو لواحد البلاصة كتعجبنا. غادي نمشيو ناكلو شوا، كنضحك معكم، لا غادي نمشيو ناكلو. لقيتونا وصلنا. انا طبعا كنصور في اي بلاصة، في اي بلاصة فيها المراية. شي نهار غادي يشيرني شي جن. لقيتوني دخلت كنصور راسي. انا فيما تشوفوا شي مراية تلقاوني كنتصور معاها. ايوا اش غادي نقول لكم، ما عطاني شي عقل. هنا عاوتاني كنتصور مرة اخرى. هنا على فكرة كان خصني نهبط للبوفي لتحت باش ناخذ salade. هاد restaurant باش كتعجبني صراحة، عندهم service زوين. كنحاول نوريكم الاطلاله، الاغلبية الناس الشمال غادي يعرفوها، غادي يعرفوا هاد البلاصة فين جات. يلا خمنوا معايا فين جات. معروفة في الشمال، ما كيبقى لك والو تطوان باش توصل ليها. دابا هنا لقيتوني غادي نهبط للبوفيه نجيب salade. صراحة ما كيعجبنيش نصور الماكله، ولكن غنوريكم. ما بغيتش نصور لتحت، حشمت بزاف. ايوا صافي، لقيتونا سالينا، كنا لاعبين باسيو في تطوان. صراحة ما قدرتش نصور في تطوان بزاف، تليفون طفالي. دابا كنحاول نصور لكم الاجواء بالليل. dommage، كنت باغا نصور لكم بزاف ولكن التليفون طفالي. شوفوا الجو كي صافي ما شاء الله، الجو صراحة رائع. انا من عشاق الناس اللي كيبغيو يخرجوا بالليل، كنلقى راحتي اكثر واكثر. هنا غادي تبان لكم تطوان بالليل، صراحة خاوية، مازال ما عمرتش بزاف. مازال ما عمرتش، الصيف كتكون عامرة بزاف. لقيتوني في الصباح جيت لل cabinet في طنجه، نحاول نصور لكم بالزربه. انا عاوتاني كتلقاوني جيت للمول. انا والمول قصة حب لا تنتهي، ولكن دابا ما غاديش لل mall، surprise. المول نخلي لكم هو التالي. لقيتوني جيت نتمشى انا و la maman ديالي، كنا ماشي للمارينا، وعاوتاني طفى ليا التليفون قبل ما نوصل للمارينا. للاسف ما قدرتش نصور لكم كلشي. شوفوا السما سبحان الله كي دايرة، شوفوا الجو كي داير ما شاء الله. الجو ولا غلطه.